سلام. اوه هلا. هلا والله. شلونك؟ خير الله عليك. المهلي ما يولي. ايش فيك؟ ما ادري منصدم. شلونك؟ هلا بخير الحمد لله. هاي ايش لابس ولك؟ انتوا يعني فجأة قعدتوا من النوم لقيتوا نفسكم هني ولا شو؟ لا، جاي من السعودية. امشي هات من جنبي انا انت. اه والله. اي والله. نعم، ايش كذا صار لكم هني؟ اه تو نوصل. واللي محمد. انتوا نظامكم اول ما توصلون شي من سفر سيارة طبعا. اي نعم. okay، لا ايش كنتوا تتهاون؟ اخس وعقب. لا لا. نظامكم اول ما توصلون شي تدشون مجمعات سوالف؟ ها؟ ما تريحون؟ لا، قريبة السعودية. انت ايش فخذك؟ احنا من اهل الجبيل بالضبط. انا ما اعرف والله المناطق، بس والنعم يعني، انت وياها؟ اي وياها. على شحم. شنو في شيء حلو هني بالكويت؟ كل شيء. كل شيء حلو. إيه. سبحان الله. زين okay، بسألكم سؤال وايد حلو، تعرفون جزيرة ام المرادم عندنا هني؟ اسمع بها. هذا اللي بيجيب الطرايد والغنايم. يقول لكم السؤال، ليش سموا جزيرة ام المرادم بهذا الاسم؟ مردومة هي يعني. هذا وانا قاعد اقول بيجيب الطرايد شنو مردومة؟ يعني ما ادري، مردومة يعني. حالة تبذل عرس بني مصدك على ظهر.